عندما تجد إسرائيل أن سوريا قد قضت على كل هذه المحاولات وانتصرت بفضل جيشها وبفضل حلفائها في الجمهورية الإسلامية الإيرانية وبفضل أصدقائنا في الاتحاد الروسي وبفضل حلفائنا في حزب الله وقوى خيرة أخرى، فإنها تلجأ إلى استخدام وسيلة العدوان المباشر. أنا أقول أننا في كل يوم نرد على هذه الاعتداءات الإسرائيلية. قد يختلف شكل هذا الرد اليوم عن غد، واليوم عن الأمس، لكنني أؤكد لكم وكل من يتابع الموقف السوري والرد السوري يعرف أن رد سوريا بأشكال مختلفة على هذا العدوان، وخاصة من خلال متابعة ملاحقة فلول العصابات الإرهابية، وهي فلول تقف وراء الكثير منها إسرائيل، يعرف أننا نقوم بالرد على الاعتداءات الإسرائيلية. لكن البعض يريد طائرة بطائرة ومدفع بمدفع. هذا الرد يجب أن لا يغيب عن ذهن إسرائيل ومن يدعم إسرائيل أن سوريا قد تتخلى عن حقها في ممارسة هذا الرد. يحرز السوريون النصر في مسيرتهم، لأن الشمس تحزن إذا لم تلامس بخديها سماء الشام، وتأبى إلا أن تنثر شعاعها الذهبي على سوريا الأبية، ليسمو السوريون بوطنهم رغم أنف الحاقدين، حاقدون على سوريا فقط لأنها عربية الهوى والنسيم، أصيلة لا تحيد بوصلتها عن القدس.